يا عبد الواحد. أهلا وسهلا. تواصلوا مع عارف. تمام. وعبد العزيز الذهب. إن شاء الله تمام. وأحمد الكحلاني لا كتشف. خلاص إن شاء الله التقينا وعارف بعد الغداء إن شاء الله. والحركة اللي حصلت يعني سيطروا على يعني المنافذ البري والبحري والجوية. واضح. وإن ما في جلسوا إن أنتم تكون هناك كد. لا ما عليك ولا تقلق. ما طلعت طائرة. إن شاء الله. من الرفاق. أيوة. اللي شو يهربوا. أيوة قد حصلت صاحبك حصلت الشيخ في اليوم قد جابه. نعم. يلا تحرك وتعمل ماشي هكذا حاربي ورقدي. لا الأمور منضبطة. بعدين من يعمل التفسير في ميدان التحرير من هو؟ والله إلى حد الآن تحقيقات جارية أكيد جلال عبد ربه منصور. أيوة. هذا جلال عبد ربه منصور. نعم. يشتي يعمل مجزرة ل 13 يناير في صنعاء. واضح. يقول ناب كلب. أيوة. جلال كلب. أيوة. لكن هي ثمن هذه ضد يا ظالم. كم قتلوا؟ إلى حد الآن 42. والجرحى في المئات وعاد العدد بالله. ما هو السبب؟ والله ما به أي داعي للموضوع إنما بسبب رفض الناس لفرضهم أحمد بن مبارك. عندما رفضوها الناس كأنهم أرادوا أن أحمد مبارك مشهور. أيوة. بالنقل احنا معاه. لا أحمد مبارك أحمد عوض مبارك. وانتوا لا تصيروا تودفوا زعطان بلدان. احنا معاه اسمه بن دغ ولا هذاك بن همام. ايوه هو نعم بن همام رجل محمد انطهر شعبه وكساده. لا بن همام رجل دولة ورجل مرحلة. وحتى وبسمه وبن دغ. نعم ما بلا بحكم الانتماء الحزبي قصدي. لا يستقيل. نعم على طول يستقيل ويصبح غير زي ولا بسمه ابو بكر القربي يستقيل. أيوة. واحنا معه ولا بسمه احنا معاه بسمه مع ما انت تشوفون عندكم من الاطلاق مع يوسف المداني احنا. ايوه واضح يوسف المداني. صدق الله يا سيدي. طلبوا لكم سيد اي سيد. جابر واضح. مع السلامة.